محمد وعوينات، زائد 1956، بدوار بوتيعان القصيبه، جماعة ديال القصيبه. معاق، كنتعرض للتعسفات من طرف محاو خلاف وزبانيته من 29 ماي 2013، وحرمني من الحقوق ديالي، وحرمني من الحصاد، وحرمني من الحارت، وحرمني 4 سنين هذه ما كنحصد. اي لا دخلت السلطه، واش هو عنده شي سلطه؟ سلطة فوق السلطه. وما عرفت انا اش غادي ندير. ما خليت فين مشيت وما لقيتش الحل. حتى حاليا ما بغاوش يحصدوا لي، راه الفدان ديالي بقى بلا حصاد، من دون الحصاد ديال الناس. وشنو قالوا لك؟ قالوا لي يا سيدي خصها مغار. ورغم ذلك دخل القايد البارح وقال لي مول الماكينة خص امغار يقولها لي. اذن امغار ولا فوق السلطه، ولا هو دستور، ولا هو اللي كيشرع، هو اللي كيقرر وكينفذ، والسلطة راه في راسها كل شيء. الناس كانوا ماشي عانى، راه الناس كاملين كيعانيو بهاد الخروقات هادو، ولكن مع الاسف حتى واحد ما قدرش يلقى الحل لهذا النزيف هذا. وشكون اللي خلاكم تلتجئوا للصحافة؟ والسلطة اللي هي وصية راه ما قدتش باش تحد هذا المشكل هذا. وحنا راه انا حر نمشي للصحافه، وراه في نهار، وراه في البداية ديال شهر 4 راني اتجهت لاطلس سكوب، وراه درت واحد المقالة راه خرج، راه قراوها الناس كاع في العالم كاع. وكنتسنى هاد الناس، هاد موالين الجمعيات وداك الشيء، ما ربما نلقى شي حل معاهم. والسلطة راه في راسها وكل شيء، ولا غالب الله راه. باش كطالب السي محمد؟ كنطالب سيدي بالحقوق ديالي اللي عطاني الدستور. اللي كنطالب الدستور ديال 2011. اولا الدستور ديال 2011 الغى ذاك القاضي الشعبي اللي كيدار بالانتخابات وكتعطاه كاتب الضبط من المحكمه. حكم عليا، عنده الصلاحيه، عنده تقريبا 1000 درهم لتحت وشهر ديال الحبس. حكم عليا ومن حقي نستانف، ناخذ نسخه الحكم. كنستانف استئناف عيدة الحكم ديال الاول، كندير النقض والابرام. النقض والابرام، عيدة الحكم ديال الاستئناف، كنتجه الاعفاء. الاعفاء ما كاينش، وفين غادي نمشي دروك فاش حاكمني وحاصرني؟ وغنمشي لله، هاي هادشي اللي بقى لي انا. لو نمشي واش ندير؟ انا مواطن مغربي، نولي لاجئ في بلادي. ها واحد المثال، اسرائيل مع فلسطين هم كيتقاتلوا وراهم كيتحنوا بيناتهم، واش هذا حق؟ قول دروك تتاكد بان راه داير عليك حصار وهذا. داير عليا حصار من 29 من الامغار، موحى وخلاف هو وصحابه، داير عليا الحصار من 29 ماي 2013 لدابا، داير عليا الحصار. ما نحرت، ما نحصد مع الناس، ما وحرمني من الحقوق ديالي، حتى من الجمعيات اللي انا فيهم راه حرمني منهم. قالوا لهم ما يدخلش محمد عونات الجمعيه، وانا راه كنشد المهام اللي قبيحه، اما الامانة ولا الكتابة اللي كنشد في الجمعيه. وراه حتى في التعاونية ديال الزيتون راه حرمني. انا تكونت 12 يوم، تكونت في لوطيل ديال ولادي عيش، وتكونت باش ناسس تعاونية الزيتون، واسستها وانا في سميتو في اللائحه. وفي الاخر حرموني من الانخراط، راه رجعوا لي 1000 درهم وما منخرط. وكنتمي الحوض ديال ايت ويرا اللي انا من حقي ندخل الجمعية باش نخرط. والجميع المسؤولين، راه انا نتحدى شي واحد اللي بغى يحاسبني، عندي الحجج ديالي مكتوبه، ماشي شفوي، عندي كلشي مكتوبين، كلشي بالوثائق، بالتاريخ، بالارقام الارسال وكلشي. ما لقيتش الحل، ما عرفتش غادي ندير. ها الحصاد انا ما حصد، واش نمشي نحرقو؟ انا من حقي، ملي ما كاينش المخزن في البلاد، انا نمشي نحرقو، واش يجي واحد يهضر معايا؟ انا حقي هذا، بغيت نحرق الفدان ديالي، انا غادي نلتاج نحرقو، لحقاش الا ما حرقتوش غادي يجيو الناس يرعاو فيه، غادي نضرب مع واحد وعندو صحابو، غادي يشهدوا عليا ويسلخوني ويشهدوا عليا ويديوني للحبس. على ديالي مشيت للحبس. اللهم نحرقو، نتفرج فيه تيتحرق، وما غادي نعادي شي واحد. راه كلشي حاصل، راه ما بقى حتى حاجه، انا بوحدي. واش كل مرة انا نبقى؟ انا عام الاول ما حصدت حتى رجعوا الناس من الملويه، تدخل رئيس الدائره. وعلاش؟ واش رئيس الدائرة كيحصد الناس ولا انا اللي بغى يحصد؟ ولا بغيت ندير شي حاجة خصني نمشي للسلطه، وفين هذه السلطة هذه؟ راه عارفين كلشي، ولكن اذن هما اذن ملي ما بغاش السلطة تدخل، اذن هو حطوها في الواجهه، داير به الصناره كيجبدوا داك الشيء اللي بغا. هادشي اللي كاين، وراه ما خلى ما دار، دار حمله انتخابية وما خلى ما دار، وهو اللي كون المجلس، وهو اللي كيعطي التقارير، كيعطي كلشي، راه معروف. وفي اخر المطاف اللي مال على صاحبه راهم عطاهم الضيفان، راه وكلوا الضيفان. وانا براسي هجم عليا، جاب ليا 60 ضيف ما قبلتهاش، وهذا العام جاب ليا ثاني 60 ضيف pick-up ما قبلتهاش. وانا من حقي، علاش نقبل انا الضيف؟ انا ما لاش. كاين السلطه، اللي درت فيه شي حاجة يمشي يدعينا راه المحكمه، راه كاين القانون الا بغاو يطبقوا القانون. شحال من دعوه دارت عليه راه داخله للحفظ، ما عمرو عيطوا عليه يستنطقوه. وتقول هذيك الخطرة فاش ضربوا الناس في القيطون راهم دخلوا للحبس، حيك ديالهم ولا دخلوهم للحبس، كاين اللي تعتقل، كاين اللي باقي متبوع تهضروا، وهو ما عمر عيطوا عليه المحكمة يستنطقوه. ما عرفت انا، ما فهمتش انا هذا القانون هذا، ديب حلال ديب حرام. هاد الدستور منشور قريناه وكتبناه وخرجوا الادمغه، وفي الاخر ما كيطبق عندنا محليا. انا كنشهد انا محليا ما كيطبق. واخا السي محمد، شنو هي الكلمة الاخيرة اللي تتوجهها للراي العام؟ كنقول للراي العام راها خص هاد الحكومة تسد هاد الادارات، لحقاش كاين امغار هو اللي كيحكم صافي. راه داير قيطون محكمة مستقلة عبر الاسواق وتقرب الادارة للمواطنين، تا هو كيطبق. هادشي اللي كاين، الا بغاوه يعطيوه الاداره، هادشي اللي كاين. شكرا. لا الله.